السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي يكون فيه مثال تاع كيفاش نقدروا نكريو ان منو في لابليكاسيون ديالنا اللي خدامينها في اندرويد ستوديو. دونك كنتمنى انكم تستافدوا. بسم الله نبداو. Donc après la création de le projet, un nouveau projet, on commence par la première étape. La première étape pour utiliser les menus, c'est créer un menu, un fichier XML. Donc, on peut utiliser le design. Vous voyez par la suite comment on va faire. Donc, كنمشيو l'application ديالنا كندخل la partie values او الغاز هي فين عندي les ressources. دونك هنا عندي اون اكتيفيتي فيد جو لا ليس نمشي نصاوب المنيو ديالي هو الاول غنكليكي بالدغوات وغادي ندير نيو وناخذ اندرويد ريسورس دايركتوري واحد الريبرتوار جديده غنقول انها عباره على منيو نعطيها الاسم اللي بغيت ندير مثلا منيو ا ولا منيو افيك اس وي. دونك هذا هو لو دوسيي اللي غادي يكون فيه المنيو ديالي. هنا انا ما بانش ليا لو دوسيي فغيز دونك حاولت نعاود نغوجينيري لا سوليسيون وافيشيتو غير من هنا. دونك شتي لو دوسيي عندي منيو فوالا غادي نمشي ندخل ليه باش نكريي فيه لو فيشي اكس ام ال ديالي يكون الوسط. دونك غنكليكي عليه بالدغوات وندير نيو ناخذ اندرويد ريسورس فايل نكتب هاد الفيشي اكس ام ال شنو بغيت نسميه. دونك هو ديجا غناخذ ليه التيب ديالو منيو ونقول مثلا سميتو منيو ا. Très bien. Donc voilà notre menu, c'est un fichier XML et heureusement on a la partie texte et la partie design, c'est-à-dire on peut écrire du code XML. Comme vous voyez, on a la balise menu, on a XML namespace pour Android. Donc on peut utiliser le mode assistant ou le mode design. Donc je commence par le mode assistant. هنا j'ajoute واحد الايتم نعطيه في لو تيتر ديالو مثلا rechercher. ça c'est titre. ce qui est important عندي هو الايدي. je mets مثلا search نقدر نعطي اي حاجه c'est pas grave. donc درت search et j'essaye de modifier la propriété show as action اللي كتعطيني لو مود دافيشاج. هنا انا حاولت نقلب عليها في بلو مود اسيستون. دونك غادي نخدم الاب ما كايناش ما لقيتهاش بلو مود اسيستون. دونك جي تيستي بهذيك اب مي سا فا با مارشي. فوالا دونك غادي ندخل لو كود اكس ام ال جو مي لا بروبريتي. هنا محتاجين نكتبوا فيها نيفر ولا از روم هما غيعطيني لي بوسيبيليتي اللي كاينين. دونك ديجا كما كتشوفوا فيها اب دو بوين c'est-à-dire que j'ai ajouté un autre namespace app دو بوين ما طلعتش باندرويد دو بوين. دونك غندير شو از اكتيفيتي وناخذ واحد من هاد لي بوسيبيليتي. انا درت هنا توجور c'est-à-dire هي غتبقى هاد الايتم غيبقى يبان ديما. دونك اشنو باقي لينا هنا سكينو ريست هي ليكون. بالنسبه لي زيكون نقدروا ناجوتيو ايكون من عندنا في الدروابل ونزيدوها. نقدر هنا نخدم هنا غادي ندير ريشيرش في هذاك الشيء اللي عندي في اندرويد باغ ديفو. درت سيرش عطاني واحد ليكون كي اكزيست جو في ليتيليزي. فوالا تو سامبلومون جو في ليتيليزي. نشوفوا لو كود اكس ام ال جينيري. دونك كيما شفتوا كاين عندي ايكون كيعطيني ليكون اللي عندي. نقدروا نديروا كوبي كولي ونخدموا في الاكس ام ال دابا. سينو اللي بغى يعاود نفس الخدمه في لو مود اسيستون يخدم فيها عادي. دونك درت كوبي كولي حيت انا جو فو 4 ايتم اي بيان سور غادي يبقى مسطر لينا سورتو على الاي دي ما غيقبلش نفس الاي دي. دونك انا جو موديفي غادي نديرو واحد هو ديليت
دونك نسميه rechercher او لا supprimer. نمشي نعطيه مثلا في show as action ندير ليه if room pour tester. هنا هذا ندير ليه show مثلا afficher، نديرو afficher. حنا سي ان اكزامبل غير باش نفهموا كيفاش كنخدموا على لي منيو وصافي. هذا نعطيه مثلا ابلي، درت ليه الاي دي ديالو كال ابلي، و نبدل ليه شو از اكشن، نعطيه شي وحده ما استخدمتهاش مثلا نيفر، نعطيه نيفر اللي ما استخدمتش. فوالا. واخر واحد غيبقى هو سيرش، هو غوشيرشي. نمشي نبدل لي زيكون، ما نخليش نفس ليكون باش يبانوا ليا من بعد. دونك هذه مثلا ديليت، نقلب على شي حاجه كتشبه الديليت. فوالا اوغوزمون كو اندرويد عطيها لينا باغ ديفو. دونك لا ميم شوز بالنسبه لشو، غنحاول نقلب على شي تصويره اللي غادي تعطيني هذاك. سينو اي حنا اون في جوست ان اكزامبل. المهم هنا جيتوليز نيمبورط كوا غير باش ندير اكزامبل. ندير شير بارطاجي، و بور الكول جو سيبوز غادي نلقاوها. دونك ندير اي سي تيري كيعطيني لي فوالا، كيعطيني ليكون. و سيرش راه هي السيرش. سينون جو بو موديفي، كاينه لا دوزيام ديال سيرش عنده جوج. Donc je peux utiliser la deuxième, sinon je laisse la première. Voilà, donc on a passé d'abord, on a fini la première étape, il y a la création de le menu, de le fichier XML menu, soit en utilisant design, soit en utilisant le code XML. Voilà. Donc comme vous voyez, donc les items اللي تيكون عندي فيهم never او لا if from راه يقدروا يبانوا يقدروا لا، اللي فيه always راه تيبان toujours. فوالا. دونك ابلي هي او سوبريمي، شفتوهم لان واحد فيه نيفر والاخر فيه اف روم. تري بيان. اون فوا سالينا لو منو، دونك ليطاب الاولى مزيان، غنمشيو لون اكتيفيتي سوا نكريوها سوا نخدموا على لاكتيفيتي اللي عندنا باغ ديفو فيد اللي عندي في لو بروجي، لان انا البروجي دابا كرييتو يلا زدت ليه لو منو. دونك غادي نمشي لاكتيفيتي اللي كاينه عندي باغ ديفو، ندخل ديريكتومون الجافا، الكود جافا، ونحاول نخدم على ليتاب الثانيه اللي هي لافيشاج ديال هذاك لو منو في هاد لاكتيفيتي. دونك جيتوليز لا ميثود اون كرييت اوبسيون منو. اون فوا كنبدا نكتب فيها راه يساعدني الاندرويد ستوديو. دونك هنا قلنا غنديرو جيت منو انفلاتر، هي لا كلاس اللي غادي تساعدنا باش نخدموا على ديسيرياليزاسيون ديال هذاك لو كونتوني اكس ام ال هنا، يعني pour créer la vue en utilisant la méthode inflate. donc la méthode inflate غادي تاخذ في البارامتر المنيو اللي عندي اللي يلاه صوب. دونك غندير r.menu وغنجيب سميتو منيو ا، وفي البارامتر الثاني لو تيب اللي هو منيو غندير return 0 لان هاد لا ميثود هذه كما شفتوا راه كتريتورني ان بوليا. فوالا. الى غادي نمشي للديزاين نشوف شنو فيه. دونك خليته باغ ديفو فيه التكست فيو، غادي نبدل ليها فقط السايز ديال ليكريتور تكست سايز، نقلبوا على تكست سايز ونبدلوا ليها ليكريتور تبقى تبان ليا كبيره لان هي اللي من بعد غادي المهم غير باش ان بو دو ديزاين وصافي. لا كولور اوسي je change la couleur, je prends l'une des couleurs que j'ai fait le fichier color, je peux la modifier et voilà. Donc
jusqu'à maintenant يلا عندنا داك le menu يقدر يافيشي لنا في l'activité. On va exécuter pour tester. Voilà. دونك انا هنا سرعت شويه لاطونت هذيك لاطونت اللي كنبقاو نتسناو في ليمولاتور. ها هو غادي يعطينا دابا لو نوفو بروجي، غيحيد ليا البروجي القديم ويلونسي ليا البروجي دابا اللي كنجرب فيه. غيعطيني هاد لاكتيفيتي كما كتشوفوا. اسي دو فوار المنيو واش غيبان لنا ولا لا. فوالا لو منيو كما شفتوا انا دايره فيه 4 بانوا جوج واحد 3 بوانتيي فين بانوا الاخرين اللي عاطيه ليهم فيه لي زوتر اوبسيون في لافيشاج. دونك سي جامي مشيت بدلت هذيك نيفر او اوسي افروم حتى هي عطيت كلشي ان خصو يبان، درت كلشي توجور. Donc si je reteste, essaie de voir la différence. Voilà très bien. Donc كما كتشوفوا لو منيو راه بان ليا دابا مع لي زيتام ديالو كلهم بانوا لان انا دايره ليهم في لافيشاج ديالهم خاصهم يبانوا توجور. تري بيان. دابا ندوزو للمرحله الاخيره اللي هي بغيت الجيستيون ديال السيليكسيون ديال ايتم. دونك غادي نخدم على اون، غنقلب على سيليكتد ايتم شي حاجه فوالا غنلقى اون اوبسيون ايتم سيليكتد غيتجينيراليا لو بروتوتيب ديالها ديريكتومون. هنا غنخدموا على ان تيست ديال ان ايتم سيليكسيونا. دونك ايتم اللي تعطى ليا غندير عليه ان سويتش ونبدا ندير لي كيز ديالي. دونك الكيز غنخدم على الار بوين اي دي وغنجيب لي زايدي اللي انا داير في الاكس ام ال. دونك شوفوا معايا لو فيشي اكس ام ال اللي عندي انا فصوبت لي زايتم كل واحد عطيتو الاي دي ديالو. دونك هادو هما اللي غنتيستيو عليهم، هادوك لي زايدي هما اللي غادي نتيستيو عليهم. غادي نقول الا كان هذاك الايتم الاي دي ديالو هي كال اش غادي ندير. حنا هنا نخدموا مثلا بتوست. دونك بوغ افيشي ان ميساج نديرو بوين ميك تكست نعطي ليه هنايا 10 يعني لاكتيفيتي اون كور، ندير ليه لو ميساج اللي بغيت. مثلا غادي نقول ليه المنيو سوبريمي هو اللي مافيشي. منيو ابلي بالنسبه للكال وي منيو ابلي هو اللي سيليكسيوني و درت ريتيرن 0. مالوغوزمون توست مازال ما كملتوش. دونك غادي نمشي نكمل هاد التوست باقي خاصني فيه لا دوراسيون شو. دونك غادي نجي نزيدو دوري نعطيه مثلا لونغ دوري باش نشوفوه. فوالا لينت لونغ او نديرو من بعد بوين شو باش يافيشيه لينا. فوالا ملي قاديت الكيز الاولى ديالي جو في دو كوبي كولي. انا خاصني 4 ديال لي كيز. دونك غادي ندير 4 كيز بالكوبي كولي ومن بعد نموديفي على حساب الاي دي الاخرين اللي بقاو عندي ونبدل في الميساج اللي بغيت يكون عندي في التوست. دونك الثاني مثلا ديليت غنكتب ليه عوض ابلي نديرو سوبريمي. وباقي عندنا سيرش نديرو ريشيرشي. اي لو ديرنيي هو نشوفو هو شو وي. دونك ايدي بوين شو وندير افيشي. دونك هادو هما لي 4 كا. بيان سور حنا في الخدمه ديالنا من بعد ما غنديروش ان توست. هنا تقدر دير واحد الانتنت اللي كيافيشي لك شي باج، تقدر دير شي عطا الله الخدمه اللي غتكون غيال. هنا درنا غير بوغ لو تيست غير باش نتيستيو واش فريمون كيوقع لينا لا جيستيون ديال السيليكسيون. نقدر نزيد واحد ديفولت زعما لي زوتر كا دو توت فاسون هنايا اون فا با اوتيليزي هادي ندير ليه فيها ان توست اللي غادي نافيشي فيه غيا ني سيليكسيوني. فوالا دونك هذه هي لا ميثود اللي كتجيري ليا لا سيليكسيون اللي عندي في كل ايتم.
هنا كما شفتوا في هذيك سويتش عندي اتم باقي فيه مشكل لانه انا كنخدم على لي زايدي ديالو في الكيز، فخاصني نمشي ندير لي ما ناخذوش هو كاوبجي كله، كان غادي نزيد بوين وناخذ الجيت الاي دي ديالو، ما ناخذوش كامل حيت خدامه غير على الاي دي ديالو. دونك كندير جيت اتم اي دي. فوالا تري بيان. دابا اون فوا صوبنا لا ميثود ديالنا غنمشيو نحاولوا نجربوها. دونك نشوفوا شنو غادي تعطى لنا لافيشاج. حنا راه جربناه افيشا مزيان، كنجربوا كل حاجه بوحدها باش لو وقع لينا بروبليم تنعرفوا لا فاز اللي عندنا فيها شي مشكل. دونك فوالا هو لافيشاج باقي مزيان، غنمشي نكليكي ريغاردي. فوالا تري بيان. دونك لو توست راه تيتافيشا مع لو ميساج اللي عطيتو، كيبان ليا سوبريمي ولا افيشي ولا هذاك الشيء اللي عطيتو. دونك سي بيان.